مشاهدينا هنا رانا عند خونا حميد. خونا حميد عنده سلعه للبيع، عنده les bergers allemands، عنده les malinois. دوك يبدا يورينا السلعة واش عنده والاسعار. نبداو بهذا الاول، حطوا تشوليكه باش يبان. هذا mâle ولا femelle؟ Femelle. هذه شحال في عمرها؟ عندها شهرين. شهرين. هاد la femelle عندها شهرين. Carnet ديالها جبتوه هنا؟ وكيما هذه شحال السومه ديال هذه؟ 2 ملايين. هذه سمتها 2 ملايين. سمونا 2 ملايين. قال لك هذه سموه 2 ملايين. وسعر البيع شحال؟ 3.5. 3.5. السعر هو 3,500,000. غلق عليها ورينا الاخرين. هادو هما les bergers allemands. شحال في عمرهم هادو خير العزيز؟ شهر ونص. هاد les bergers allemands عندهم شهر ونص. تقدر تورينا الاخر ثاني معليش؟ هذا خوه خاوه. هادوما les mâles ولا les femelles هادو؟ لا لا هادوما mâle و femelle، mâle femelle. هادوما شحال السعر تاعهم؟ 7 ملايين الكوبلا. هادو هما هادو نيشي واحد. هادوما نيشي واحد كاع خاوه. اذا مشاهدينا هادو نيشي واحد كاع خاوه من نفس الاب والام. وهذا اللي راه مربوط هذا يا berger allemand. لا لا هذه يماهم باباهم. لا لا خاطي خاطيه كاع. اذا مشاهدينا رقم الهاتف هو اللي حب اللي عجبوه الجراوه هادو وحب يتصل بالسيد، رقم الهاتف هو، قولوا لي خويا العزيز رقم الهاتف. 055 055 80 80 19 19 19 19. المنطقة رغاية. رغاية، المنطقة هي رغاية. مشاهدينا نزيد نذكر المشاهدين انه هذا البائع عنده جراوه صغار واحد اخرين. شحال في عمرهم؟ 28 يوم. عندهم 28 يوم راهم جايين للبيع. هكا خويا العزيز رقم الهاتف راهو جاز، تقدروا تتصلوا به. Est-ce que تقدر ت présenter لنا هذايا؟ اسمح لي. شحال في عمره ال mâle هذا خويا العزيز؟ عام وشهرين. هذا شحال عطاوك فيه؟ هذا مازال. زوج. قال لك هدايا راهم طالبين فيه 2 ملايين. اذا نعاود نذكر المشاهدين انه رقم الهاتف راهو جاز من قبل، تقدروا تتصلوا به. مدريسي هذا خويا العزيز؟ ماشي مدريسي. اذا مشاهدينا berger allemand للبيع بسوق الحراش. Mâle هذا؟ Femelle. هذه femelle. شوي باها. شحال في عمر هذه خويا العزيز؟ هذه عندها عام. مدريسية هذه؟ مدريسية بابي. هذه مدريسية قال لك. واش حطوك فيها هذه؟ 4. وسمت البيع شحال؟ 5. إذا سعر البيع هذه هو 5 ملايين. Puppy. ها؟ Puppy. Pedigree. Pedigree هذه، هذه هي pedigree. دورها ولا هنا بيشوفوها المشاهدين مليح. هاي قريب توجد ولا مازال؟ قريب. ما قالهاش. اذا مشاهدينا رقم الهاتف هو، قولوا لي. 798. 0798 63 97 94. اذا مشاهدينا هنايا عندنا les bergers allemands واحد اخرين للبيع. هنا كاين mâle و femelle couple. D'accord. ال mâle شحال في عمره؟ عام ونص. و la femelle؟ Femelle 7 شهور. و la femelle 7 شهور. السعر هنا على بالك شحال خويا العزيز ولا ما على بالكش؟ ما على باليش. ما على بالوش بالسعر، لكن رقم الهاتف تاع مول السلعة هذه هو 0779. 0779. 49. 49. 80. 80. 09. 09. المنطقة؟ براقي. براقي. مشاهدينا caniche للبيع بسوق الحراش. شحال في عمره هذا خويا العزيز؟ عنده 45. 45. هذا عنده 45 يوم. زاد عندك هذا؟ لا لا. هذا سمته شحال؟ هذا سمته شحال؟ هذا باباه ديالي، l'élevage تاعي. هذا l'élevage تاعك؟ L'élevage تاعي. هذا قال لك l'élevage ديالو، الله يبارك. وشحال سوموك فيه هذا؟ عطاولي 18. 18. هذا طوله 1,800,000. وسعر البيع شحال؟ يبدا فيه 20. 25. البيع هو 2,500,000. اعطي له ال numéro. عشاق ال caniche، قل لي خويا العزيز، مازالوا كاين les chiots ولا خلاصوا لك؟ مازال كاين. مازال كاين. شحال عندك؟ كاين مازال ثلاثة. مازالوا ثلاثة. إذا مش نعاود نذكر المشاهدين أنه مازالوا كاين ثلاثة les chiots. تحبوا تتصلوا به، رقم الهاتف هو، قولوا لي. 05. 05. 05 56. 56. 70. 70. 08. 08. 69. 69. المنطقة؟ بولوغين. بولوغين. Caniche بولوغين. باش يسقسيك. شطوك فيه ال mâle هذا خالي العزيز؟ مازال. وسمتو هذا شحالك داير له؟ مازال ما بان، ما عاد شاري. من عند الشاري. اذا مشاهدينا هذا mâle مازال ما سوموش. شحال في عمره هذا؟ 4 شهور و20. هذا عنده 4 شهور و20 يوم، بال vaccin ديالو، ب les papiers. خلي لي numéro تاعك، قولوا لي. 05. Numéro 05. 40. 40. 59. 67. 67 ها. 32. 32. عيط له تشوز قالو. طيب ولا يمعك. طيب هيا روح. اسمه جاك. هذا شحال عطاوك فيه خويا العزيز؟ هذا قال لك 4,500,000. سمت البيع شحال؟ سمت البيع 5.5. Mâle هذا. رقم الهاتف قولوا لي. 07 91 57 51 83. المنطقة اللي تواجد بها؟ كاليتوس. شحال في عمره هذا؟ هذا عنده عامين و3 شهور. شطاك فيه هذا خويا؟ 1100. شحال في عمره هذا؟ عامين. وسمة البيع شحال هذا؟ 4. Dressé هذا. رقم الهاتف؟ 05 59 68 33 36. منطقة دار البيضاء. إذا مشاهدينا تلاقينا بهذا السيد عنده singe للبيع بسوق الحراش. كاين بعض المشاهدين اللي طلبوا مني باش نجيب لهم ونصور لهم فيديوهات من هذا الشيء. انا تلاقينا بخونا كيفاش؟ خونا عمر. وش من المنطقة تاع عمر؟ براقي. الله يبارك، تحياتنا الناس براقي. قل لي هذا mâle ولا femelle؟ هذايا mâle. شحال في عمره هذا؟ قريب 7 اشهر. منين جبتو هذا؟ من تكجدة. راك حاطو للبيع؟ مدريسي ماشي مدريسي؟ مع العيال مع الدراري. اها، ما يديرش مشاكل. واش توكلوا هذا؟ الماكلة ياكل كلش غير الماركة. ها؟ الماكلة ياكل غير الماركة. وشنو الحاجة اللي يحب ياكلها بزاف؟ يحب ال pistache بزاف. يحب ال pistache. تاع البنان شادي يحب البنان، هذه ما كاش منها. d'accord صح. والشباب اللي يخدموا بهم يديروا بهم صور فوتوغرافيه، يخدموا في مناطق سياحية هكذايا، يقدروا يخدموا به ما كاش مشكل، ما يديرش مشاكل. وهذا شحال راك قاطع سمته من الاخر؟ كان مانيش قاطع، انا الساعة عطاني فيه 2.5. اذا مشاهدينا هاد le singe راهم طالب mâle، راهم طالبين فيه 2 ملايين، عطاوك فيه 2.5، عطاو له فيه 2.5 ملايين. ما نحسش معاطل في الدار مع خاف يعرفوا شابو خاف ما يدير لك والو، حب يطلع فوق مصباح يخزر فيهم، مصباح يخزر في الزواوي. اذا مشاهدينا رقم الهاتف هو، قولوا لي خالد العزيز، 06 77 55 56. شحال الاخر؟ 66. الاخراني 66. المنطقة هي براقي. راك مسميه هذا ولا لا؟ لا كيكي. هذا القرد هذا واسمه كيكي. كيكي. اوه هذه وهذا وهذوك في عمرهم 5 شهور مازال ما عمرهم. تخافوا يضربك. بدلوا بيستاش. دير معاه السيلفي هاي يضربك. واحد عنده ربيع. اي 30. اوبا. هذا gonfleur، gonfleur جيتاني. هذا شحال عطاوك فيه خويا عزيز؟ وصلت البيع شحال؟ 600. وهدايا؟ هذه شحال عطاوك فيها؟ 350. وصلت البيع 400.